السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن علاقة المساج بانتقال مرض الإيدز. طبعا احنا شفنا في الآونة الأخيرة انتشار الأندية الصحية على مستوى العالم وأيضا على مستوى الدول العربية، وبالتالي ظهرت موضوع المساج وانتشر في كثير من الدول العربية. نحب ننبه ان ده من ضمن المناطق اللي حصل فيها احتكاك جنسي، وبالتالي حصل نوع من انواع انتشار الامراض المعدية الجنسية عن طريق النوادي الصحية. وخصوصا احنا عارفين ان في بعض هذه النوادي بتستجلب فتيات اجنبيات لعمل المساج الصحي. طيب، ايه النتيجة دلوقتي؟ النتيجة ان في بعض الشباب بيشعر اثناء المساج بغرائز جنسية واثارة جنسية. ده بيتتبعه في بعض الحالات ان يحصل نوع من انواع العلاقة الجنسية ما بين الشاب وما بين الفتاة اللي بتعمل المساج. طيب، هل هذه العلاقة ممكن تؤدي الى نقل فيروس ال HIV او فيروس الايدز؟ ده اللي احنا هنعرفه النهاردة عن طريق نوع من انواع التفصيل لهذا الموضوع. طيب، بالنسبة للمساج، المريض بيروح للدكتور وبيكلمه وبيقول له وبيشرح له ايه اللي حصل بالظبط. لازم الطبيب المختص يفهم بالظبط ايه اللي حصل، لان التفاصيل هنا مهمة. طيب، لو المساج كان خارجي فقط، سواء كان بملابس او بدون ملابس، الدكتور المختص هيفهم إذا كان حصل احتكاك ما بين هذا المريض وما بين الفتاة خارجيا ولا لا، بملابس ولا بدون ملابس. هل حصل احتكاك للأعضاء الجنسية للطرفين ولا لا، حصل إدخال وإيلاج ولا لا. كل ده الدكتور المختص هيفهمه بالظبط. طيب، بعد كده هوت ايه اللي ممكن ينتقل عن طريق المساج؟ اولا، لو ما حصلش ادخال وإيلاج، نفهم من كده ان ما حصلش انتقال لفيروس ال HIV او فيروس الايدز. قطعيا فيروس الايدز لا ينتقل بالممارسة الخارجية او الاحتكاك الخارجي اطلاقا، وبالتالي يبقى احنا لغينا دلوقتي موضوع فيروس الايدز او الاتش اي في. طيب، هل ممارسة الجنس الفموي تنقل الاتش اي في او الايدز؟ ايضا لا، لا تنقل فيروس الاتش اي في او الايدز. وبالتالي اذا زي ما قلنا لو جنس فموي يبقى لا ينتقل الاتش اي في، لو احتكاك خارجي لا ينتقل الاتش اي في. امتى ينتقل الاتش اي في؟ لو حصل ادخال وعلاج فقط. فقط. طيب، المريض بعد هذه الممارسة بيشتكي في بعض الأحيان من إن هو مثلا حصل له نوع من أنواع الحبوب، والحبوب دي أصبح فيها مية ومؤلمة. ممكن تيجي في الفم، ممكن تيجي في الأعضاء الجنسية، وبالتالي الطبيب المعالج بيفحص هذا المريض وبيتأكد هل جاله هربز ولا لأ. طيب، المريض في بعض الأحيان بيشتكي من حرقان في البول، سواء أثناء التبول أو بدون تبول، مع إفرازات صديدية بتنزل من مجرى البول. في الحالة دي الدكتور بيشك في سيلان وبيبتدي يعمل فحوصات. المريض ساعات يعني يحصل له طفح جلدي. الدكتور بيتأكد هل المريض ده حصل له زهري ولا ما حصلوش زهري،
وبيعمل التحليل التأكيدي بعد مرور 3 شهور من هذه الممارسة، على أساس إن هو يكون تحليل قطعي. وطبعا احنا في الزهري بنعمل التحليل اللي هو بتاع الأجسام المضادة، وده بيبقى غير مؤكد، لكن لو طلع إن هو مؤكد بنعمل تحليل آخر نؤكد فيه النتيجة. طيب بالنسبة للأثاليل الجنسية، دي عبارة عن حبيبات، وهذه الحبيبات بتكبر وبتبقى موجودة على الأعضاء الجنسية. طبعا الدكتور بيكشف على المريض وبيتأكد هل هذه أساليل جنسية ولا نوع آخر من أنواع الأمراض الجلدية. كل هذه الأعراض الدكتور بيتأكد إذا كان هذا المريض عنده هربز، ولا عنده أساليل جنسية، ولا عنده جوهري، ولا عنده سيلان. كل ده الدكتور بيتأكد منه وبيعمل الفحوصات على أساس يتم التأكد أنهي مرض من الأمراض الجنسية يعني اتصاب به هذا المريض. لكن اللي أنا أحب أأكد عليه إن طالما المساج كان خارجي وبدون إدخال وبدون علاج، هذا الشخص لم ينتقل إليه فيروس ال HIV أو الإيدز. وأيضا بالنسبة للجنس الفموي، الجنس الفموي لا ينقل فيروس ال HIV، وبالتالي لو ظهرت عند المريض أعراض فأنت دي أعراض توتر أو نوع من أنواع الندم، لكن أنت ما عندكش HIV وما عندكش إيدز. لأن في بعض المرضى بيحصل لهم نوع من أنواع الهلع والخوف، وبيجي يشتكي ويقول والله أنا جالي خسسان في الوزن، أنا في بياض على اللسان، أنا يا دكتور عندي سخونية مستمرة. كل هذه الأعراض نوع من أنواع التوتر. أنت ما عندكش HIV طالما إن ما حصلش علاج وإدخال كامل، يبقى أنت ما حصلكش عدوى بالاتش اي في. لكن لزيادة الاطمئنان ممكن نعمل لك الاختبار بتاع الاتش اي في اللي هو اساسا الكومبو بعد مرور 6 اسابيع، او ممكن نعمل البي سي ار بعد مرور اليوم التاسع على اساس تطمن على حالتك. في نقطة مهمة ان احنا اساسا بننبه ان كلما زاد العلاقة ما بينك وما بين زوجتك وكان في حب وتفاهم، يكون افضل من انك انت تروح لنوادي صحية لممارسة هذه الإثارة الجنسية اللي ممكن تؤدي بيك إلى علاقة جنسية كاملة، وفي الحالة دي ممكن يحصل لك HIV أو إيدز. وطبعا يعني إذا عدت مرة بدون فممكن مرة أخرى يحصل لك، وبالتالي إحنا بننبه إن هذه النوادي الصحية ممكن تؤدي إلى جنس كامل، وممكن تؤدي بيك إلى أمراض جنسية، وأيضا ممكن تؤدي إلى الإيدز أو الاتش اي في. فإحنا بننبه إنك أنت تحترس. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.